السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ هانيين كيما كتشوفوا في الصوره وفي الفيديو. كيكه ديال هاواي البنات، كيكه اللي كتجي خطيره والريحه فيها يا سلام، وشي حاجه واو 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 واو، شي حاجه سهله ودغيا كتحضر. عندنا هنايا اول حاجه المول هو اللي عندهن، يعني دائما كنسبق المول، هو الاول كندهنو، ما كندهنوش معكم دائما، لكن اليوم يعني تعمدت باش ندهنو، باش تعرفوا راه دائما كنسبق المول هو الاول كندهنو وكنحطوه قدامنا كنرشوه بالدقيق باش الكيك ديالنا البنات ملي كيطيب كيتخوى معنا بسهوله. انا نرشو بالدقيق وغنفض داك، يعني ما نخليش الدقيق كامل، غنفضو صافي وغنحطو قدامي هنايا وغندوز باش نوجد الكيك. انا دائما البنات كندوز نوجد الكيك يعني الساعه معطله، ولكن كيكه اللي هي سهله ما كتاخذش معك وقت كثير. هنايا عندي قرعه هواي ما نزيدهاش كامله، يعني كاس غناخذ منها ما نخويهاش كامله. كتعرفوا هواي الناس اللي كيتعجبهم هواي كيحماقوا عليها، جربوا كيكه هواي انا مأكده تعجبكم. هنايا غندير 3 ديال البيضات. البيضه البنات ما يكونش في الثلاجه، دابا اصلا راه البرد انا ما كنديرو لا في صيف ولا في برد صراحه، يعني دائما عندي في الكوزينه صافي. وغنزيد عليهم كاس لاروب ديال السكر، كاس لاروب ديال السكر، يعني كاس ما يكونش عامر، دائما السكر يكون من الاحسن يكون ناقص. وغنزيد هنايا واحد القريصه ديال الملحه. الملحه ما كتبانش البنات، مره كتبان مره ما كتبانش، ملي كتكون حاجه بيضه بزاف ما كتبانش. صافي هنايا راه كنطرب هنايا ديك البيض مع السكر والملحه صافي. وغنزيد هنايا يعني كاس لاروب ديال الزيت. الزيت عاود ما يكونش زايد، وكل ما كان ناقص يكون حسن، راه ما كتجيش كيكه ناقصه ولا كيأثر عليها، راه عادي كتكون ما مزيتاش وكتجي زوينه. صافي هنا كنزيد داك الزيت وكنطرب عاوتاني. وغنزيد هنايا هاواي البنات، غنزيد كاس عامر، حيت يعني هاواي فحال شكل الماء، يعني سوائل كيكونوا خفافين بحال الحليب دائما ملي كنديروا كاس لاروب ديال الزيت كنديروا كاس ديال الحليب، الزيت كيكون ثقيل على الحليب. صافي هنا درت كاس ديال هاواي وغنطرب عاوتاني هكا بالطراب. ساهله البنات، واحد الريحه كتكون طالعه ما نعاودش لكم عليها، وما كتاخذش واحد الوقت اللي وقت تشهيتوا شي حاجه البنات نوضوا وجدوها. جبت هنايا ليمونه حامضه وغنحك لها القشره ديالها، كيتواتى مع هاواي وكيعطي واحد لوغو اللي هو زوين. صافي هنايا كنحك في ديك الحامضه تما وغنزيد يعني نطرب واحد شويه وكنزيد الدقيق. انا كما قلت لكم البنات دائما حتى الاخر عاد كنوض نوجد الكيك، كنت جالسه ما عليا ما بيا حتى تشهيت الكيك وديال هاواي ونت كنوجد فيها. صافي هنايا جبت هنايا الغربال وغندير الدقيق، 2 كيسان ديال الدقيق 150 غرام كيوزن هذا الكاس هذا. وغنشوف عيني ميزاني وشحال باقي خصني، لا باقي خصني راه غنزيد، نتوما تشوفوا شحال غنزيد في الاخر، يعني بالحساب غندير 2 كيسان ونص ديال الدقيق. وغنزيد 2 خمارات ديال الحلوى 7 غرام او 8 غرام، المهم عندي تما في المجموع 14 غرام ما يفوتوهاش. صافي هنايا كنغربل في ديك غنغربل داك الطحين مع ديك الخمارات صافي. وغنطرب وكما قلت لكم حتى الاخر عاد غنزيد نص كاس، ونص كاس ما نزيدوش يعني كامل، غنزيدو هكا بالتدريج، غنزيد شويه بشويه على حسب باش ما تقلي الكيكه. الدقيق دائما البنات يعني كيبقى عندكم ميزانكم، ولكن انا هنا عطيتكم بالغرام ودرت انا الطحين ديال الحلوى، يعني الدقيق خاص ديال الحلوى. صافي هنايا انا ملي كنكون ندير كيكه ولا شي حاجه راه كلشي كيترون، ولكن راه من بعد كيتمسح كلشي. ملي كتكون كتعجبك واحد الحاجه واحد هوايه كتعجبك ماشي مشكل، المهم اي حاجه انسان كتعجبو ينوض يوجدها في دارو. صافي هنايا غنزيد داك نص كاس، ما نزيدوش كامل، عندي كاس لاروب ولكن غنزيد شويه بشويه، غنزيد الدفعه الاولى هكا شويه وغنزيد عاود النص اللي بقى ليا تما، المهم 2 كيسان ونص ديال الدقيقه البنات. صافي هنايا راه كنطرب وغنشوف عاود لا باقي خصني، غنزيد عاوتاني واحد شويه يعني في المجموع 2 كيسان ونص. انا دائما في المرحله ديال الطحين راني كنبقى نقولها ونعاودها حيت بزاف البنات كيوجدوا الكيك وكيكون بنفس الطريقه، ولكن واما كديروا في الفران كيهبط ليها ولا ما كيطلعش، كيكون ناقص من الطحين، الا ما طلعش كيكون ناقص من الطحين، ولا طلع وبقى يعني هكا قاصح تيكون مدقص كيكون ثقيل، عاود درنا فيه دقيق تيكون درنا فيه يعني زايد. هنا البنات انا كنمونطي لكم هذا الفيديو وراه الشتا تبارك الله، النهار هذا تبارك الله على الشتا، وكنفكروا في المنتخب هذا النهار، قسما بالله انا بعدا كنفكر في المنتخب. هنايا جبت سباتولا
باش كنشوف الخليط ديالي واش هو هذاك، كنتاكد يعني ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف. صافي هنايا غنجي واحد شويه ديال الخل، اي خل عندكم نتوما، الخل بيض ولا خل هكا عادي، كنزيد واحد شويه واحد نقيطه وكنخلط باش ما كتجيناش ديك الريحه ديال البيض يعني الزفوريه، وكيجينا الكيك ديالنا يعني طالع ومنفوش. صافي هنايا جبت المول وغنخوي ديك، غنهز يدي وغنخوي دائما البنات باش كيخرج الهواء. دائما هزوا يديكم هكا الفوق، يعني ما تخليوش يديكم محنيه بحال اللي كتخووا اتاي، ما تخليوش يديكم محنيه وانتم كتخويو في الكيك ديالكم. هاد المراحل راهم ساهلين البنات باش ينجح لكم الكيك. واي كيكه طاحت لك في بالك وتشهيتيها، نوضي وجديها اختي وديري شي حاجه انت اللي كتعجبك وهذا، واللي ديريها اليوم وخسريها وغدا وخسريها وبعد عاد تصدق ليك، وتبقاي ديريها دائما في الدار. صافي هنا غندخل الفران طيب، ملي طيب نرجع معكم. هنايا البنات ملي طابت هانتوما شوفوا كيفاش كتجي البنات. يا سلام هاد الكيكه نتوما عاد تشوفوها نخويها معاكم، يعني سخونه باقا، سخونه باقا، نهزها ونخويها وهي باقا سخونه، ما كتلصق ما حتى شي حاجه. باش كنقول لكم المول ديالكم اللي تخدموا فيه الكيك، اول حاجه هو تبداو به، يعني دهنوا ورشوا بالدقيق وحيدوا، عاد دوزوا وجدوا الكيك ديالكم. شوفوا البنات راه باقا سخونه، شو راه غير انا يدي بارده كنهز الحاجه واخا كتكون سخونه ساعه مع يدي كيبردوا ليا، يعني ما كتاثرش عليا ديك السخونيه بزاف صراحه. صافي هنايا من بعد ما خويت الكيك ديالي انا نقطع لكم وعاد تشوفوا باش تعرفوا باقي سخون، راه باقي كيتفرتت. ملي كيكون سخون تيبقى يتفرتت، ولكن انا شوفوا كيفاش كتجي من داخل البنات، كتجي واعره. ولكن هكا انا دائما كنقطع الكيك باش كيبرد ليا، ضروري قطعوا الكيك باش كيبرد لكم. ملي كتبغيو ديروا غوتي او هكا الا جا عندكم شي ضيف ولا شي حاجه باش كيبرد. صافي هنايا البنات هذه هي الكيكه ديالنا، راه كتجي منفوشه، كتجي ريحتها غزاله، كتشهي ما شهيتكم فيها. جربوا البنات هاد الكيكه، وما تنساوش اللايكات والبارطاج، الاشتراك في القناه باش كيوصلكم كل جديد فيديوهاتي. وهادشي اللي كاين البنات، تهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله وصفه جديده. وما تنساوش تجربوا كيكه ديال الهواي. السلام عليكم.